When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. تشرب شاي؟ لا، انا اشرب زعنبوت. والله لا تصوير، لا نقدر نصور من وراي. والله شنو المطار الله يقبل، هذا قاعد يشرب شاي. شو احكي؟ قبل الإقلاع وطلب تغيير أماكنهم، شكرا. خل احكي كم سالفة بسيطة. الطيارة العراقية عبارة عن محركين بس، يعني إذا محرك واحد طار يعني تفهموني يعني شنو. هذا ساكت وخاف اندبع عليه، ما اعرف شنو. الله لا خالق اسحاب ولا جاويات. ترضوها يعني الطريق كله من اول ما شفت خلقته لحد هسه بس يعير بي. شو احكي يا والله هذا؟ Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. الادوات الرئيسية للاكل، عندنا جريدة، كلينسة، بطل مي بالنص، بطيمة مفتوحة و زلاطة، ما ادري شنو، جبن. هذا والله خلينا نشوف وجبتنا الرئيسية شنو هي. يا الله تطلع بيها خير يا رب. يا خلينا نجرب نفتحها نشوف ايش. بسم الله، ما لك دخل. وطي كرات اللحم. اليوم خطة اليوم خلي ناكل. بلش، خلصنا اكل، كرش انترس. كرش انت هو بيت صار ما المهم يكفي. تصبيره حطينا عبد الله بجبنايه. Savoring this moment. Is this our last goodbye? Love that we lend each other. I guess one of us lied. So please just pull away. I can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your تصوير عادي مسموح هنا بالعراق؟ لا، ما اقصد شغله، انت تصور، اقدر اصور؟ لا. ها، بس هي الحلو مو هنا. الحلو الطيارة تأخر الساعة. اي صدق. زين، احنا هسه وين راح؟ شنو ازدحام؟ وصلنا وهسه رايحين بدنا نجيب الجنط. بعد ذاك عبد الله دور على الجنط مالتنا. مالتك شو اسمه التاير مال الجنطه مالتك طق انعوج. ايوه واقف، تعال باعه انعوج. تعال امشي، هسه رحلتنا الجايه وين؟ اليلوه بعد لنا قيامة الله. الحب العشق وراي، يعني ما مصدق انه اني لازم اكل من عنده. اخر ابتعد عن. فرق بين البزازين العراقية عن البزازين التركيه. البزازين العراقية دائما يطفرن، بس البزازين التركية الاليفات هي هن يجنك، okay، هن يجنك، هن يجنك. زائدا اهم شيء الماكدونالدز ويا هذا خلنا ناكل. طيب حبيبي. You saw me standing alone without a dream in my heart. مكان تصوير ماكو. ثالث شيء جوعان. رابع شيء وكلنا ماكدونالدز تعبان. خامس شيء راح نتاخر على مالتنا. وجوز اصلا حنروح فندق. ها، راح نتاخر على مالتنا السيارة اللي هي الباص، وراح نروح فندق ويدفع فلوس. لو يدينك فلوس ما. ما رجعك للشقه. والله ما عندي 20 ليرة، 20 ليرة ندافع لك. هسه متوجهين بعد باص الجملة، شفته منطقة منا. هسه الله يقبلها. هسه احنا دنجر هاي العربات مالتنا، نصعد هذا وشماله كلها غابة حرامية شي، بس هذا القلوب موجود. الله يقبلها، والله حرام. لك ما اقدر، لك ما اقدر، ما اقدر، اريد اروح الحمام. بعد طريق هدوء، ماكو احد. عمي نريد سايبه، والله العظيم سايبه، الله يرحمك، ان شاء الله مكسرك هناك. ها، خلينا نوصل. هذا السيارة رجعت علينا والله العظيم. هلا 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 بحسك، ما ادري حيصير شيء. غلس. قبل شوية السيارة شفتوها كانت ترمج، قلت لكم راح حيصير شيء نبي، يصير شيء نبي، شنو يصير بينا شيء. المهم عفوا من السحق وهاي، فتح لنا الباب، طلع الولد شريف ووصلنا. ما احكي لكم على اللي صار فينا، فخلي نوصل هسه للشقه. تعبنا والله، بعد ظلمه، حتى ظلمه ظلمه صارت. ها هي من الصبح لحد هسه الساعة ثمانية وثلث. ابشركم وصلنا للشقه، ماكو لا كهرباء ولا مي ولا غاز، يعني ربي حظنا. زين، راح ننزل هسه للجماعة للعماره، وبلكي الله ييسرها، ولو كانت خربانة هي فواتير، خير من الله. okay، وصلنا لنهاية الفيديو، والتعب full والعيون مطفية، وبعد شحكي؟ قاعد على الكرسي مال hybrid. ملمسه رائع لطيف. فلا تنسونا بال like، subscribe و share.